مع الراحل محمد شريف حناشي رحمه الله عليه. رحمه وسهلا. قال لك في بداية الموسم، قال لك الحاج انا حاسبني ب8 اهداف في la phase aller، يعني في نهاية مرحلة الذهاب حاسبني ب8 اهداف. واش صرا؟ وشريف الله يرحمه قبل ما يديني يهضر معي ما بالقبيليه، يقول واكي النا النا واكي تاعنا. النا. تاعنا. اه روحي مهني يقولها. C'est vrai que y avait des objectifs à atteindre مع ال club. قال لي حاسبني ب 8 buts في la phase aller. La phase aller فيها 15 matchs. Le hasard a fait que ماركيت ماتش مش شفتش ولا JSK تلمسان قبل ولا JSK لمسيو قبل. ماركيت 4 buts، ce qui fait الحساب. مباراة واحدة. في مباراة واحدة ماركيت 4 buts، ماركيت 4 buts وجاني واحد deux ولا trois situations باش نزيد ماركيهم. Bon, y avait le gardien, y avait le défenseur, y avait يجي ماتش واحد اخر مع تلمسان وين ماركيت 4 buts واحد اخرين. يرقلي. تسمى la note اللي فريتها. البكري. في espace، بصح ماشي deux matchs هذا مور هذا. فاهموا la phase اللي فيها 15 ماتش، بالك كنا لاعبين واحد 5 6 ماتش. قلت له le compte est bon، تما دوك راه كلش فايده من ناحية la phase aller. تلاقاو في la phase retour.